السلام عليكم شيرات، كي راكم دايرين؟ j'espère تكونوا كاع غاية، صحتكم كاع بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جبت لكم هاد le plat بالبطاطا مع les cuisses تاع الدجاج، يطيب هكا بوخفيف. اللي تبغي هكا توجد، تبغي حشا يكون واجد ليه ليه، دير هاد الوصفة، ان شاء الله تجربوها وتعجبكم. هنايا راني نهضر الشيرات غير بشوية parce que قرزيه راه دارني كيما تعرفوا من الماء بارد. voilà، نبدو بسم الله. هنايا في السنيد تاعنا كنت دهنته بشوية تاع دهان وجبت كمية تاع بصل. نتوما ديروا الكمية قد ما تفرشوا هذاك ال plat السني اللي غادي ديروا فيه. صاي شيرات، هنا قطعته شرائح، نتوما تبغوا تقطعوه مدور قطعوه مدور. فرشته وخليته à part. من بعد تاني جبت كمية تاع الطوماطيس، نتوما خيروا هذيك الطوماطيس تكون هكا طرية وملحمه وتكون ثاني حمراء. هنا تاني تبغوا تقطعوها des rondelles قطعوها، انا قطعتها هكا كما راكم تشوفوا شرائح. كنت غسلتها ونقيتها، قسمتها بين زوج وبديت نقطع فيها. تاني غادي كي نكملها غادي نستفها فوق هذاك البصل تاعنا اللي كنت تاني درته في السني. voilà، تنجمو تاني تقطعوها كاريات، هي déjà غادي كلشي كيطيب في الكوشة غادي كلشي يذوب، كي البصل كي الطوماطيس غادي يذوبوا ما يولوش كاع يبانوا بزاف. هنايا كي كملت هاد الطوماطيس وقطعتها تاني، نتوما هنا ديروا الكمية على حساب السني هذاك قد ما تفرشوا الشيرات. voilà، غادي نستفها. ونخليها à part. ونجيب تاني كمية تاع البطاطا كنت نقيتها وغسلتها تاني، وغادي نقطعها تاني des rondelles. نقطع هادوك les des rondelles اللي غادي نقطعهم ما يكونوا غلاض ما يكونوا رقاق، ما ترقوهمش تاني باش من البطاطا تاعكم ما تتعجنش ما تترونش في السني كي يطيب في الكوشة ما تترون لكمش. صافي، ما ديروها غليظة ما ديروها رقيقه. voilà، من بعد غادي كي نكملها نحكم هذاك السني نستفها فوق الطوماطيس كيما درت كيما ستفتهم من قبل. voilà، غادي نستفهم ونضيف عليهم هكا حاجة خفيفة تاع الملح، رشه خفيفة من الفوق تاع الملح. نتوما تبغوا ترشوا تاني فلفل اسود اللي هو الحرور، تبقى عندكم الشيرات. انا كي خدمت la marinade صافي ما درت هنا والو، درت غير حاجة خفيفة تاع الملح. voilà، هنا بعد ما ستفتها كما قلت لكم درت حاجة خفيفة تاع الملح باش ما تجيش صامته. من بعد غادي نخلي هاد السني à côté ونروح la marinade اللي خدمناها les cuisses تاعنا. هنا في زلافه درت كمية تاع الثوم، نتوما الا عندكم توم هكا تنجمو ترابو 3 فصوص ولا 4 تاع التوم رابوهم، انا درت غير توم غبرة. من بعد درت كمية تاع زنجبيل اللي هو سكنجبير، ودرت كمية تاع الكركم. voilà، من بعد درت ملحت bien sûr ما ننسوش الملح. voilà، من بعد درت فلفله حمراء حارة، نتوما الا عندكم فلفله حمراء حلوة ديروا، انا هنا درتها على جال هذيك الحرورية تاعها وتاني على جال اللون تاني. ودرت الفلفل الاسود اللي هو الحرور، ودرت عفوا زعتر ولا الا عندكم زعتره تاني تجي بنينه بالبزاف في هاد le plat تاعنا. حكيتها حاجة خفيفة، انا نموت على الماكلة اللي فيها الزعتر ولا الزعتره، يعجبوني بالبزاف. وانتوما تبقى عندكم اختياري، تنجموا ديروا الاعشاب العطريه اللي تبغوها كما نقولوا. من بعد درت مغرف صغيرة تاع موطارد تكون معمره غاية، ولا مغرف كبيرة تكون ممسوحة. من بعد ضفت كما راكم تشوفوا مغرف كبيرة تاع خل، واللي عندها نص حبه تاع ليمون تحصرها. من بعد ضفت مغرف صغيرة تاع السكر، تنجموا تعوضوها تاني بمغرف صغيرة تاع عسل. وضفت الكمية تاع الزيت بلا ما ننسوها، درت حوالي 6 مغارف. وضفت عفوا طماطم مصبره، درت مغرف حوالي مغرف ونص كبيرة. وخلطت كاع هاد la marinade تاعي مليح مليح حتى يندمجوا هذوك المكونات ويدخلوا في بعضهم. نتوما تنجموا توجدوا هاد la marinade وتمارينوا هذاك الدجاج par exemple، تخلوه قبل 3 سوايع ولا 4 سوايع، من بعد طيبوه يجي بنين بالبزاف. انا هنايا وجدتها وطيبتها directement. هنايا ضفت فنجان هذا تاع اللاتاي الصغير، هذاك الصغير ماشي الكبير، عمرته ما ضفته باش شغل هذيك la marinade تاعنا تخفاف شوية، كانت جايتني ثقيلة. بلا ما ننسو الشيرات اللي عندها الكيري دير الكيري تاع الدجاج يطلق بن شابه بالبزاف. انا هنا لا غالب ما كانش عندي، كان كملي ما درتهش. voilà، وجبت الكمية تاع الدجاج اللي كنت نقيتها ودرت لها شوية تاع الخل. هنايا غادي نبدا نماريني فيها ونستف فيها فوق هذيك البطاطا تاعنا. هنا خدموا بيدكم ولا بالمغرف، الشيرات تبقى عندكم. انا موالفه نخدم بيدي ونبغي نخدم بيدي. voilà، هنايا كي تمارينو هادوك les cuisses ولا الاجزاء تاع الدجاج اللي خدمتوهم ولا اللي درتوهم، كي شغل خلو فيهم هكا كيما نقولوا، ما تمسحوهمش complètement، خلوهم شوية فيهم الدجاج، ولا تنجموا تثقبوهم بالخدمي. دخلوا غاية هذيك la marinade هكا الداخل مليح مليح. voilà، هنا بعد ما كملت كاع هذوك les cuisses تاعي، جبت كاس هذاك الفنجان تاع الماء تاع لاتاي ضفته. هنا كلشي درت غير زوج كيسان هذوك الفناجيل تاع لاتاي. من بعد حكمت هذيك la marinade اللي بقات لي تاني بلا ما نخلوها، ضفتها هكا في les côtés فوق هذيك البطاطا اللي تكون هكا خاوية. voilà، من بعد غادي نجيب ورق الطهي غادي اللي نكون نشمخه. toujours انا ندير هاد la méthode، نشمخ papier cuisson تاعي باش يحكمني très très bien وما يقعدش يطير لي ويدخل مليح. voilà، غادي نشمخه ونغطي le plat تاعنا très très bien وندخله يطيب على 160 درجه. وهنايا غادي كل وحده والكوشه تاعها وتعرف ال four تاعها كيفاش يطيب، نخليهم يطيبوا. ما هنا ما غادي نطيبهم لا من الفوق لا ما والو، غير من التحت، غير بدا هذاك الصهد تاع ال papier cuisson اللي يولي غادي يطيبوا. voilà، هنايا كل خطره تشوفوهم ولا كل وحده تعرف ال four تاعها حتى يطيبوا، حتى تكون البطاطا طابت و les cuisses تاعنا طابوا ولاو هكا تسيو بال fourchette تدخل فيهم. voilà، هذا هو le plat تاعنا اللي طاب بنين بالبزاف. و même هذيك la sauce البصل كاع طلق هذيك la sauce تاعه كي شغل ما جاناش ناشف. هنايا قدمتها معاكم، شوفوا البطاطا طابت هكا تذوب في الفم ما شاء الله. ان شاء الله وهذاك الدجاج تاني، وان شاء الله هذه الوصفة تجربوها وتعجبكم، وتهلاو في رواحكم الشيرات، وبسلامه.